اليوتيوب، الاب وابنه. يا شباب، تحدي الاسماني وابويا، واذا توقعون انا افوز خلوا اشتراك، اذا توقعون ابويا خلوا لايك، ويلا نبلش. يلا، راح نبدي معاك. يلا، اول ضربة. اول ضربة، بسم الله. الله! 17، double 17. 34 يعني، هلو. double 18. وهاي راحت، وقعت. يعني يعني إيش خلينا قصر؟ 34، 36، يعني كل المجموع يصير 70. 70. هسه انا لازم اجيب قد هذا العدد. او اكبر. زين بابا، اللي يفوز شو ينطيه؟ جائزة. شنو الجائزة؟ يحددها الفايز. هذا هو. زين، اذا فزت ايفون 14؟ لا، مو هالدرجة، احنا 1000 دينار وجوا. يلا. الله. يلا، هاي. double 2، double 2. لا، double 15. Double 15. double 15. يعني 30. يلا الثانية، واني لازم الموبايل اصور وجاي العب. اوه، ضاعت هاي. هي كانت بالنص، اللي يجيبها بالنص يفوز. هاي اخر وحدة. انا فايز من هسه. Double 15. Double يعني 15. 60، اكثر منك ب10 نقاط. يلا، جائزتي. شو تريد جائزة؟ كيف؟ جو ال1000 دينار. جو ال1000 دينار، ربطة فينو. ربطة فينو ب1000 دينار؟ لو نستله. كيف؟ ما اريد هدية، لا. انا راح بس اريد، ما اريد هدية يعني. إيه؟ بس اريد يخلون لايك واشتراك ويتابعون الفيديو.